الرحمن الرحيم، مرحبا بكم. بطبيعة الحال مباراة ربع نهائي ذهاب رابطة، المباراة تكون حماسية بطبيعة الحال، تكون صعيبة على الفريقين. ما فماش مباراة سهلة في ربع نهائي رابطة الأبطال. ال qualification لل finale باش تلعب على زوز ماتشات، مباراة الذهاب. بكل ذكاء ان شاء الله وباش نحققوا نتيجة ايجابية، باش سهل نوعا ما معناها الامور معناها في مباراة العودة. كما قلت، اكيد فما اصابات، c'est sûr، معناها عندنا غيابات، عندنا فترة معناها نعانيو في المشكل هذا، ولكن عندنا ثقة في اللاعبين الموجودين باش يقدموا احسن ما عندهم. فماش motivation تنجم تعطى لهم اكثر منه l'objectif انك توصل demi-finale Champions League. هذه اكبر motivation بالنسبة للاعب. ان شاء الله يكون التركيز مسيطر في اذهاننا. المباراة تلعب على 90 دقيقة، il faut être très bien concentré، حاضرين، وإن شاء الله نلقاو المساندة الكبيرة من الجمهور نتاعنا إن شاء الله.